وهادشي وقعنا مع بزاف ديال اللاعبين امثال زياش، صابيري. السلام عليكم، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم حلقة جديده، موضوع جديد، ما تنسوناش بالدعم وبالاشتراك. Let's go. اللاعبين المحترفين في اوروبا وكيفية تمثيل بلدانهم الاصليه، البلاد اللي ما عطاتهم والو. ها money، فلوس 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 فلوس. اللاعب كيكون وسط واحد الثنائية خطيرة في العقل ديالو، من غير الا كانوا الابوين ديالهم كيمثلوا ليه الجذور ديالو، ديما كيعلموه الاصل ديالو منين جا وكيفاش تربى وشنو هو الاصل ديالو، اولا بالعربية التعربيت الدم ديالك شنو هو. وهنا الشارع ما كيرحمش، كتبقى تسمع الاراء والمنتقدين كيهضروا بزاف. البلاد واحدة اخرى نكار بلادو، البلاد ديالك شنو كونات فيك. من حقه باه مشى حارق لاوروبا وخسر عليه فلوس في académie، من حقه خويا يمثل الصبليون. وانت مالك؟ لاعب كيكون ما بين ثنائية خطيرة جدا، واش يمثل البلاد ديالو، الاصل ديالو والجذور ديالو فين تربى والدم ديالو، او يمشي للبلاد اللي حضناتو وعطاتو المادة وعطاتو الفلوس وعطاتو formation. هنا اللاعب صراحة خصوصا الا كان في صغر السن ديالو اقل من 18 سنة، تيكون عنده مشكل في الاختيار واش يمشي مع هاد المنتخب ولا مع هاد المنتخب. هنا كتولي فيها بزاف، وهادشي وقعنا مع بزاف ديال اللاعبين امثال زياش، صابيري، امرابط، بلال خنوس، العديد من اللاعبين اللي تبارك الله اختاروا البلاد ديالهم والاصل ديالهم بدون تردد، وكانهم كما قول الشيء اللي قال حكيم زياش، راه بحال اللي كتختار لي واش كتختار ما بين الام ديالي والبلاد ديالي انا. alors البلاد كشبهها بحال الام، يعني راه اختار الام ديالو. هذا حكيم زياش في المحاربة ديالو اللي مع الصحافة الهولندية واللي دارت عليه مشكل كبير جدا. هنا كيجيونا باقي اللاعبين كيتكونوا، تبارك الله الجالية المغربية كاينه كبيرة في اوروبا، وتبارك الله الجالية المغربية فهموا على انه راه خص ضروري ان الولاد ديالهم يتجهوا للكرة، حيت تبارك الله الكره ولات واحد مصدر رزق كبير، خصوصا اللي كان عندك الوليدات عندهم الموهبة ديالهم. alors هنا حنا ما خصناش نلوموا اللاعبين الصغار، انا في اعتقادي وفي رايي الشخصي، وكيبقى لكم نتوما الاختيار وارائكم كتهمني بزاف. هنا ما يمكنناش نظلموا دري صغير عنده 16 سنة في اختيار ديالو، حيت ما عرفناش في الكواليس شنو كاين، واش ممكن يكون عليه ضغوطات، واش ممكن يكون الاب ديالو كيضغط عليه، واش ممكن الام ديالو كذلك اللي هي افريقية من غينيا بيساو مثلا او من بلاد اخرى، حيت ما كتعرفوا العلاقة ديال الازواج اللي كتكون ما بين المغاربة بصفة عامة او العرب بصفة عامة مع.